Les limites. Et là, la propriété, il y a logarithme, limite de log 0 plus. Il y a la limite 1. Il y a donc les limites. Limite n plus infini. Il y a log de x. Oui. J'ai plus l'infini. Envers plus l'infini, j'ai plus l'infini. Ou le frein, la limite 3. Limite gel ln de x sur x à la puissance n, envers plus l'infini, j'ai 0. يعني هنا اون جينيرال هي مشهوره ب ان ايكال 1 ولكن الا كانت عندكم 2 ولا 3 صار ريست 0 لا ميم شوز لا ليميت 4 هي ليميت ديال اكس اس ان لوغ دو اكس لوغ اكس تان فير 0 ايكال 0 والليميت ديال لوغ دو اكس على اكس موان 1 لوغ اكس تان فير 1 هي 1 وكاينه لا ديرنيير ليميت هي 6 اللي هي نقدروا نحصلوا عليها غير من الاولى اون اوتيليزون بتي شونجمون دو فاريابل. هاد لي ليميت نوطيوهم عندكم باش نخدموا بهم، ما تقولوهمش في بلاصه حداكم لان غنبقاو نستعملوهم. نتسالي وقولوا لي باش تدوزو لهاد. Alors, limite de log de x lorsque x tend vers plus l'infini. Normalement, il y a plus l'infini. Alors, qu'est-ce que je vais faire moi de la limite? Il y a une chose qui est le log de il y a plus l'infini. إذا كان داكشي داخل لوغ كيمشي بليس لانفيني يعني هادي غتمشي بليس لانفيني ياك كتسمعوني نبداو ياك. ولكن أستاذ دوك لي غولاسيون دوك الحاجات صفرين مدرجين طابلو. لا يلاه كتبت هذا باش نكتبت هنا، كتبت ليميت ديال لوغ دو اكس لوغسكو اكس طون فيغ زيرو. Yak, limite de log de x lorsque x tend vers plus l'infini, pardon, égal plus l'infini. Ou que tu comme note, c'est log de chi haja, il a quand cette haja qui est plus l'infini, il y a un log de la qui est plus l'infini. À cela, je vais écrire chi haja ou la chi bisfa. Il y a les limites, je vais vous dire que c'est un peu de alors, je vais vous dire que la limite, je vais vous dire la limite 1. يعني عندي اللوغ ديال اش ديال اكس كاري موان 2 اكس بلس 7. اذا غنشوف داكشي داخل اللوغ اللي هو شحال، شوف معايا داكشي داخل اللوغ شحال. عندي ليميت ياك، داكشي داخل اللوغ شنو هو؟ هو اكس كاري موان 2 اكس بلس 7. هادي بولينوم، يعني الليميت ديالها عند بيس لانفيني هي شحال؟ هي الليميت ديال اكبر اس اللي هو اكس كاري اللي هي بيس لانفيني. اذا شنو خرج ليا؟ هذاك الشيء اللي داخل اللوغ، هذا الشيء داخل اللوغ اللي هو اكس كاري موان 2 اكس بلس 7، الليميت ديالو خرجت لي بيس لانفيني، يعني النتيجه ديال هذه الليميت غتكون هي بيس لانفيني كار صافي. لا ليميت نورمالمون ايغال بلس لانفيني كار لا ليميت دو لا فونكسيون كي لا ليميت ديال اكس كار موان 2 اكس بلس 7 ايغال بلس لانفيني صافي.
plus ou deux mêmes notre là. Je débute la limite numéro 2. Alors la limite tannée, je nous fais la limite tannée. Hein? Ce qui est à l'intérieur du log, je connais le logarithme. On voit x plus 1, elle a x moins 1. Donc, je vais nous faire la limite de la fonction de l'intérieur. Donc, je connais la fonction de l'intérieur. Il y a. Vous voyez, je prends la limite de la limite de x plus 1 divisé par x moins 1. Lorsque x tend vers quoi? 1 plus. 1 plus. Il y a une radine. Fort, il y a 1 plus 1, ça fait 2. Sur 0. Vous voyez qu'il y a 0 plus ou 0 moins? 0 plus, elle est, il y a x tend vers 1 plus, et il y a x qui va même 1. X qui va même 1, il y a x moins 1 positif. Il y a tourné le signe de x moins 1. Donc, positif. La tige, il y a l'infini. Donc, il y a plus ou plus, donc c'est plus l'infini. Il y a une chèque, je tenais la limite de la fonction, il y a l'angle, il y a x plus 1, il y a x moins 1. Je tenais plus l'infini, il y a une chèque, ça va être limité. Il y a. Oui. Arrête ça, oui. Égal. Ajoutez-moi. Il a un log. Maintenant, dans la limite de log, de chez Haja quand x tend vers A. Que je trouve la limite de la limite quand x tend vers A. Il aime chez l'IL plus l'infini. Limite de la limite de l'IL plus l'infini. Moi qui lâche. Nous avons dit que nous avons la limite de log de x lorsque x tend vers a. Ou là, nous avons k et de x lorsque x tend vers a. Quand je trouve la limite de cette fonction, il y a la limite de la limite de x de a qui est plus l'infini. Il y a une chien qui est plus l'infini. Vous y êtes? Donc, nous avons la limite de la fonction de l'intérieur. Allez. Nous avons la limite de la fonction de l'intérieur. Plus l'infini. Nous avons la limite. Il y a plus l'infini. Il y a la douceur de l'autre. Elle est chargée de ça. Il y a une chose comme dire que nous avons la limite de la fonction. لداخل لوغ يلا شوفوا لي شحال ليميت ديال الفونكسيون اللي داخل لوغ شكون هي الفونكسيون اللي داخل لوغ هي 2x sur x carré plus 1 lorsque x tend vers plus l'infini. Il y a une fonction rationnelle. Une fonction rationnelle, je vais au canard. Le monombre de plus haut degré divisé par le monombre de plus haut degré. Il n'est pas x carré. Lorsque x tend vers plus l'infini. Il y a une charade prendre. Il y a une limite d'h. Il y a 2 sur x carré. Quand x tend vers plus l'infini, où est-ce qu'il y a la limite de 2 sur x carré? Il y a 0. Ou à 0 plus ou à 0 moins. Et nous avons chauffé la 2 sur x carré qui fait je dirais le signe de 2 positif, x carré positif, donc elle tend vers 0 plus. Idem. D'abord, comme juste vous dis, il y a un résultat qui commence par le log plus l'infini. Yani, le résultat c'est plus l'infini. Et si on a marqué, c'est ce que je fais. Il a fait comme un log. Ou si on a 0 plus, le résultat est moins l'infini. Voilà. Et là, nous avons fait la limite. Il a fait 0 plus. Ou si on a log. Ça fait. Et là, je vais dire.
لوغ ديال 0 بلس غنحاولوا نستعملوا هي موال انفيني. يبقى غتكون النتيجه هنا هي موال انفيني ونقولوا كار ونعاودوا نكتبوا هادشي. وي sur x au carré, mais c'est plus l'infini. Alors, limite, c'est plus l'infini. Limite, quand x tend vers plus l'infini. Mais c'est 0. Hein? Mais là, c'est 0 plus, mais c'est plus l'infini. Là, on a la limite de x carré. Limite de x carré pour la plus l'infini. Plus l'infini. Plus l'infini. On a qu'une juge à la plus l'infini. Chalia. راه عدد الى قسمتيه على الانفيني راه هي زيرو. هي ديك القضيه كنقول لكم مثلا شديتي خبزه قسمتي على الشينوا عرفتي كل واحد هي زيرو هي والو حتى ما ينتج خبزات فهمت. دونك عدد مقسوم على الانفيني هي زيرو. دابا حنا عندنا تحت جوج على بلس الانفيني دونك هي زيرو. هاد زيرو بلس منين جات؟ جات من الاشاره ديال 2 سور اكس كاري. 2 سور اكس كاري اللي بوزيتيف دونك داكشي باش دار زيرو بلس هنا. اذا وسط من اللوغ وسط في هذه النهايه هذه اللي الوسط ديالها كاين 2x سور x كاري بلس 1 خرجت لي 0 بلس. يعني النتيجه ديال هذه الليميت كلها هي موال انفيني. ولا جيستيفيكاسيون كنقولوا كار لا ليميت دو 2x سور x كاري 2x هذه ياك. دونك هنا غتبقى غير x ماشي x كاري غير x بعد اختزال 2 سور x ياك هي 0 بلس. دونك وعلاش بوزيتيف؟ لان او فوازيناج دو بلس لانفيني اكس كيكون بوزيتيف. سامارش صافي ندوزو الاخرى. هاد لا ليميت بحال اللي شفنا قبل ياك. دونك الا شفنا مثلا حنا كانت عندنا مثلا الان ديال اي دو اكس ولكن ملي بغينا نحسبو هاد عندك جوج ثلاث حالات نورمالمون. يا اما تلقى 0 بلس. الا لقيتو 0 بلس كيف ان هادي الليميت ديالها شحال هي موال انفيني. ويا لقيتو هنايا مثلا بلس لانفيني الا كانت اي دو اكس هي بلس لانفيني دونك هادي كلها غتكون ليميت ديالها شحال بلس لانفيني. ولكن الا لقينا شي عدد موجب شي عدد سبيكتروم بوزيتيف لا ليميت ديال هادي غتكون هي اللوغ دو ال. دونك نديرو هنا نكتب لكم هادشي في واحد المرة خاص. مثلا عندك مثلا ليميت عندك هنا ياك عندك مثلا اي دو اكس ليميت ديال اي دو اكس لورسكو اكس طون فير ا ا يقدر يكون ليك ان وهنا ليميت ديال ال ان ديال اي دو اكس لورسكو اكس طون فير ا. اذا الا كانت هذه خرجت 0 بلس ولا خرجت بلس لانفيني ولا خرجت على الموجب اذا النتيجه ديال هذه ديال لوغ من الدخل على لوغ غتكون هنا موال انفيني ولا بلس لانفيني ولا ال ان دو ال. صافي نوطيو عندكم الجدول تاعو. بعتوش شي حاجه في سميتو حتى تما كاع ما كنتباش هذاك الشيء ديال لي ميساج اللي كيجيو في سميتو. دونك اللي بغى يسول يسول اون ديريكت. اش كنا ناعسين مالكم؟ لا استاذ ما نحسينش. يلا دابا غندوزو. المهم هذا عقلو عليه مزيان. الا خرجت لنا هنا هاد ليميت اللي داخل لوك 0 بلس النتيجه موال انفيني خرجت بلس انفيني لا ندخلو على لوغ بلس لانفيني خرجت ال ستريكتومون بوزيتيف لا ليميت ديالها غتبقى هي اللوغ ديال ال. دونك نجيو حتى دابا الليميت اللي بقات لينا اللي هي الوغ اشنو عندنا؟ عندنا هنا ليميت ديال لوسكو اكس طون فيغ بلس لانفيني دو لوغ دو اكس بلس 1 على اكس موان 1 هادشي عند بلس لانفيني. دونك خاصني نحسب الليميت ديال الفونكسيون اللي داخل
log شحال هي هي الليميت ديال وي دابا كنقولوا كنديروا لو مونوم دو بلو او دوغري لا لا لو مونوم دو بلو او دوغري باش ما نديروش اكس سور اكس اش ما نديروش نديرو اكس سور اكس نحيدو ا ونحيدو موان زا بيان سور هادشي اللي غنديرو دونك هادي هي الليميت ديال اش هي الليميت ديال اكس سور اكس الليميت ديال ا فوالا هي اللي هي غيبقى لينا ا والليميت ديال ا هي ا ياك ولا كانت هادي كان خصنا نديروها حتى في الاول اللي كانت قبل لا ولكن هذيك الاولى فين كانت راه بحال هي كان مكان الاولى راه ما كانتش عند بليستافيني هذيك اكبر اس هذاك لو مونوم دو بليو دوغري ديفيزي بار لو مونوم دو بليو دوغري راه كنديروها غير عند بليستافيني ولا موان فيني ما كنديروش عند عدد دابا هذه راه كانت محسوبه قبيله كانت عند واحد عند واحد صافي دونك شحال غتولي هاد الليميت دابا هي اش هي اللوغ ديال هي اللوغ ديال ان اللي هي زيرو صافي هنا غديرو كار صافي دابا غندوزو لليميت الاخرى رقم ربما الليميت رقم خمسة ياك دونك شحال عطينا غنشوفو الفونكسيون اللي تحت من اللي داخل اللوغ شكون هي نورمالمون هي الليميت ديال اش ديال دو سور دو ديال اكس باردون ديفيزي بار دو موان اكس لورسكو اكس طون فيغ كوا دو موان إلا شحال كتساوي هاد لا ليميت وي 2 سور 0 موان 2 سور 0 موان علاش 0 موان علاش عندنا 2 موان لا ماشي حتى عندنا 2 موان راه هنا كنديرو كنعوضو كنلقاو 2 ياك عاودتي نورمالمون هنا 2 ولكن لتحت راه كنديرو لو سين ديال 2 موان اكس ماشي الموان اللي كاينه هنا كنحطوها هنا دابا اش كتعني هاد اكس طونفير 2 موان يعني اكس كيجي ل 2 باغ فالور انفيريور ايكال ا 2 يعني اكس صغر من 2 يعني الا حولتي اكس الجهه الاخرى غتولي عندك 2 موان اكس صغر 2 موان اكس كبر من 0 سكي في اش يعني لو سين ديال هادي راه بوزيتيف يعني خصك تحطي بلوس هنا ولا غديري طابلو دو سين ديال هادي نورمالمون عندك اكس هنا 2 موان اكس اي سانيل اون 2 ياك Donc le signe contraire de A, A est le coefficient de x, il y a moins, donc on a plus, on a moins, donc on a moins l'infini, plus l'infini. Là j'ai une 2, je me laisse. Il y a une 2, j'ai une 2, maintenant. D'accord. Il y a une échelle, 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 il يعني اكس طون فيغ 2 موان يعني اكس صغر من 2 دابا عندك جوج ديال لي كا دابا مثلا عندك هنايا عندك هنا ا اذا كان اكس جاي من اليمين بحال هكا كنقولوا اكس طون فيغ ا بلس اذا كان اكس طون فيغ ا بلس راه اوتوماتيكمون اكس راه كبر من ا يعني راه جاي من اليمين واذا كان اكس جاي ل ا من اليسار بحال هكا كنقولوا اكس طون فيغ ا موان واذا كان اكس طون فيغ ا موان يعني اكس كاين هنا مثلا راه غادي يكون فورسيمون صغر من ا فهمت دا الليسر ديال هنا من دو هو هذا يعني غنهز الاشاره اللي قابله مع اليسار ونحطها هنا وكنشوف هنا النتيجه انا عارفه غتكون هي لانفيني هذا انا اصلا هو دو عنده اشاره بلوس هنا بلوس دونك كندير بلوس هنايا اذا اشنو خرج ليا وسط من اللوغ ليميت ديال الفونكسيون اللي وسط من اللوغ اشنو خرجات هنا 2 moins x sur 2 moins x, quand x tend vers 2 moins, c'est n'a plus l'infini. Idem, le log de la chara de cool. Le petit gène, il y a plus l'infini. Il y a plus l'infini. Plus l'infini. Voilà. Ça fait Ah, ça fait bien. Arrête, c'est beau, mais il y a un charcoal. La fiche, je vais vous faire un peu de PDF qui fait des exercices. Ou bien sûr, il y a l'enregistrement. تتعاودوا تنقلوا فيها داكشي غير حاولوا دابا تستوعبوا داكشي اللي كنكتب الوغ دابا هنا غنخرجوا من هاد ليستوار ديال داكشي داخل لوغ وسميتو غندوزوا لحاجه اخرى شوفوا معايا هاد ليميت هادي طلع شويه الفوق دونك هاد ليميت هنا واش هاد نورمالمون نقدر نعتبرها فونكسيون راسيونيل نقدرش لان عندي اللوغ ماشي فونكسيون راسيونيل لان هاد الفوقانية ماشي بولينوم والثانية حتى هي ماشي بولينوم
دونك شنو غادي ندير؟ سواء ندير واحد بتي شونجمون دو فاريابل، سواء نعمل بأكبر أس. دونك شكون هو أكبر أس هنايا؟ أكبر أس هو الفوق، هو لوغ دو إكس أو كاري. يعني غادي نعمل باش هي ليميت ديال ln أو كاري ديال إكس فاكتور دو كوا؟ فاكتور دو 1 موان 3 سور ln دو إكس، ياك؟ بلوس 2 سور ln دو x او كاري. والتحت الثاني غادي نعمل باش اكبر اس اللي هو ln او كاري ديال x فاكتور دو كوا 2 بلوس 1 سور ln دو x. هادشي كون x تنفير بلوس لافيني. ياك اش غادي ندير ابخي؟ غادي نختزل باش غنختزل بهاد لوغ دو اكس مع لوغ دو اكس. غتبقى عندي شحال ديال ليميت ديال 1 موان 3 سور ln دو اكس بلوس 2 سور ln دو اكس او كاري ديفيزي بار 2 plus 1 sur ln de x lorsque x tend vers plus l'infini. Alors, je vais dire la limite de log de x à plus l'infini. Y a plus l'infini. Voilà, au 3 elle est plus l'infini, y a 0. Y a 0. On a 2, elle est plus l'infini, y a 0. On a 2, on a 0. Donc, je vais prendre 9 et 9. 1 sur 2. 1 sur 2. ولكن ما تنساوش تكتبوا لا جيستيفيكاسيون، كار لا ليميت ديال 3 سور ln دو x اون بليس لانفيني ايغال لا ليميت دو 2 سور ln دو x او كاري اون بليس لانفيني ايغال لا ليميت دو ln دو 1 سور ln دو x اون بليس لانفيني ايغال 0. داكوغ، ما تنساوش تكتبوا لا جيستيفيكاسيون. صافي، نقدروا نديروا ميثود اخرى. شنو هي؟ دونك اليوم باش نستعملوا هذه، نقدروا نقولوا مثلا نديروا ان بتي شونجمون دو فاريابل. بحال دابا هنا مثلا هاد لا ليميت نقدروا نديروا مثلا واحد شونجمون دو فاريابل وندير تو سا ايغال بحال هكا وندوزو غران اكس هي ln دو اكس. دونك كتولي عندي هي ليميت ديال اش. دابا إذا كان إكس صغيرة كيمشي لبليس لانفيني، لوغ دو بليس لانفيني هو بليس لانفيني، يعني غران إكس حتى هو غيمشي لبليس لانفيني، ياك؟ وهنا غتبقى عندي إكس أو كاري، غادي نعوض لوغ دو إكس بغران إكس، موان 3 إكس، بليس 2، ديفيزي بار 2 إكس أو كاري، بليس غران إكس. هنا شنو لافونتاج ديال هاد الكتابة اللي كتبت دابا؟ هو أن هادي ولات فونكسيون راسيونيل، يعني نقدر ناخد لو مونوم دو بلي أو دوغري ديفيزي باغ لو مونوم دو بلي أو دوغري. يعني هنا غتولي عندي هي إكس كاري ديفيزي باغ 2 إكس كاري لورسكو إكس تنفير بليس لانفيني. بمعنى هي فاش غنختزل بإكس كاري مع إكس كاري غتبقى ليا أن دومي. كنظن هاكا أحسن. صافي؟ كاين شي سؤال؟ لا. ندوزو لسؤال لاخر. يلا دابا ندوزو لا ليميت سويفونت. لا ليميت سويفونت هي لوغ دو، عندنا ياك عندنا لوغ دو، دونك هاد ليميت هي لوغ دو باردون هي اكس موان ln دو اكس لورسكو اكس تنفير 0 بلوس. ياك دونك الى عودنا ديريكتومون هنا في الاولى اكس لورسكو اكس تنفير 0 راه هي 0، ولكن الثانية لوغ دو اكس كون اكس تنفير 0 بلوس هي موان لانفيني. Donc moins l'infini avec le moins qui est avant, donc ça donne plus l'infini. Donc elle est limite d'LH.
normalement, il y a limite directe, limite lorsque x tend vers 0, il y a x moins ln de x, c'est là. Donc, il y a 0, il y a moins l'infini. Moins l'infini avec le moins, ça donne plus l'infini. Donc, on va écrire directement la limite, c'est plus l'infini. Car la limite. Pour les kina ostat, plus l'infini, moins l'infini, il faut rien déterminer. Allez, on a demi fait la limite numéro 7, mais chez 8. حتى ديك 7 غير عند 0 صافي كاين هاد لا ليميت عند 0 بلس هي موان انفيني صافي دابا ندوزو لا ليميت نيميرو 8 لا ليميت نيميرو 8 بحالها فقط اكس طون فير بلس انفيني او لو دو 0 بلس دونك كيما قلتي لينا سي بيان ان لا ليميت غتكون فورم انديتيرميني شنو هو الفورم انديتيرميني هو plus l'infini moins l'infini. Donc quoi faire? Donc là, je vais faire mon limite, c'est-à-dire log de x. Lorsque x tend vers plus l'infini, chez expression, quelle est la forme indéterminée, qu'elle faut qu'on ne s'aimer limite, c'est-à-dire log de x, elle est x. Lorsque x tend vers plus l'infini. Voilà. Et le question qu'il y a pour mettre en évidence, pardon, des zéros. Pour mettre en évidence la limite, il faut factoriser par x. Ça fait? Donc, quand on a la limite, on a x, on a x, on a x, on a x, on a limite, de x, lorsque x tend vers plus l'infini, facteur de 1 moins ln de x sur x. Ça fait? Ça donne quoi? Donc, on a un 0, on a plus l'infini, donc, on a il y a plus l'infini car la limite de x en plus l'infini ça donne plus l'infini et la limite de ça limite de ln de x elle est x tend vers plus l'infini. Alors moi je vais te commenter au même n هنا il y a 0 donc il y a 0 il y a 0 il y a plus l'infini donc le produit limite de l'autre côté il y a plus l'infini. Ça marche? On va d'abord la limite. La limite de la limite, on va faire comme limite de log de x à la x moins 1 lorsque x tend vers plus l'infini. Je vais faire l'infini sur l'infini. Yeah. Donc il a dit que il a fait la limite de log de x lorsque x tend vers plus l'infini à la forme indéterminée. Il faut travailler par limite de log de x sur x. Donc il a amené à l'intérieur de x, c'est le cas. X facteur de 1 moins 1 sur x. Et on peut décomposer la limite de log de x sur x. Sur x, le x qui est là, fois 1 sur 1 moins 1 sur x. Lorsque x tend vers plus l'infini. Yac. Ça fait, ça donne quoi? Ça fait 0, là. 0, on va dire 1. Donc on a 1 sur 1 fois 0, ça fait 0. Car la limite lorsque x tend vers plus l'infini de ln de x sur x il y a 0 et la limite de 1 sur x en plus l'infini ça donne 0. Yac. Est-ce que j'allais comme celui-là, non? Donc, il y a normalement, je vais bien être. Ça fait? Radin 12 de Belèche, le Khra, Akhir Limit. Faites me le loul. Hadik la limite, m'aouda deux fois, va te hagler au Hadl Marra. Donc, on est sur la limite, dit Adèche. Limite.
ديال اكس كاري ياك موان ln دو اكس بلس 2 لورسكو اكس طون فير بلس لانفيني. يعني لا الا حسبنا ديريكتومون الاولى بلس لانفيني والثانيه عندي داخل لوغ اكس بلس 2 يعني هادشي اللي داخل غيمشي بلس لانفيني اذا باللوغ ديالو غيولي بلس لانفيني بلس لانفيني مع موان لانفيني غتعطيني فورم انديتيرميني. يعني شنو خصني ندير؟ خصني نشوف شنو غادي ندير ياك دونك نعملو باكس كاري فوالا. دونك غادي ناخذ شويه ديال سباس نطلع هادي شويه فوق باش نبقى في المكتب كي خصنا نعملو باكس كاري. واش قلنا؟ قلنا حنا خصنا نبينو لوغ دو اكس على اكس. قلنا خصها تبان عندنا لوغ دو اكس على اكس عطاتنا فورم انديتيرميني. دونك شنو غادي ندير؟ دونك ليميت لورسكو اكس تنفير بلس لانفيني de x carré moins ln de x plus 2. Vas-y, c'est bon. Oui. Oui. Je suis bien. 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 Donc, log, ou la, une fois que tu as une fonction log, ou l'exponentielle, on peut être polynôme. صافي. اذا اش غندير؟ واش قلت لكم خاصنا نبينو لوغ دو اكس على اكس. دونك اش غادي ندير؟ الا بغيت نبين لوغ دو اكس على اكس راه خاصني هنا نعمل داخل لوغ دو اكس. يعني غادي نخلي عليا اكس كاري وهنا غندير موان ال ان دو اكس فاكتور دو ان بلس دو سور اكس. فينالمون غادي نلقى شحال هي ليميت دو x quand x tend vers plus l'infini de x carré moins on a rachdem pour la propriété de log de a fois b. Oui. Mais je vais ln de x plus 2. Je vais dire que log de x à la x. ايوا نعملو ليش نديرو x كاري فاكتور دو 1 موان ال ان دو x بلس 2 على x كاري. ايوا ولكن كي غديري تخرجي انتي لوغ دو اكس خاصنا نخرجو لوغ دو اكس على اكس. دابا هاد التعميل هذا واضح لك عملت غير باكس. ملي كنعمل باكس كنقسم عليه ودونك غنخدم بهاد لابروبريتي لوغ دو ا فوا بي. اش كتساوي ملي كيكون ا و بي بوزيتيف؟ راهي لوغ دو ا بلس لوغ دو بي بلس. يعني باش غتولي عندك واحد الموا على برا غتولي عندك هنا لوغ دو اكس بلس ان ان ديال 1 بلس 2 سور اكس. دونك الى حيدت هذا القوس غندخل الموا هنا وغن هنا غتاني غتدخل الموا. دونك هادي شحال ليميت ديالها كون اكس تنفير بلس لانفيني؟ اش قلنا؟ كنشوفو داكشي داخل لوغ 2 سور اكس لورسكو اكس تنفير بلس لانفيني هي واحد لوغ واحد هي زيرو. دونك هادي ما بوز اوكان بروبليم خليوها عليكم ترونكيل ما كتخلق لنا حتى مشكله هاد الاخرى صافي كتحسب. لو بروبليم بقى ما بين اكس كاري وما بين ما بين اكس كاري وما بين موان لوغ دو اكس. اش غادي ندير؟ غنجي غنعمل باش باكس كاري غير ما بين الاولى والثانيه غير ما بين هادي وهادي غنعمل اكس كاري غتبقى عندي هنايا ان موان ال ان دو اكس سور اكس كاري. استاذ ال صافي ياك موان ال ان دو وي يلا بلاتي غنتنطق غير بلاتي. نعم قول هذا هذا دونك غير هنا شوف هاد التعميل فهمتي؟ عملت هنا كانت عندي اكس بلس 2 عملت باكس. وي فاش عملت هنا باكس خدمت بهاد خدمت بهاد ليدونتيتي هادي الجبريك. نورمالمون شحال خاصها تكون هاد؟ شوف هنا راه كانت بلوس ياك. نورمالمون بحال هذا ا و د بي لوغ دو ا فوا بي هي لوغ دو ا بلوس لوغ دو بي. وانا غير حيدت الاقواس ودخلت هذيك الموان فهمت؟ لا غيونيون هي غتسالي شويه دابا حتى المهم حتى نعاودو من بعد نكملو هاد التمرين ونعاودو في الاخر. واخا اوكي كاين جوج ديال ليزيكزارسيس كاين جوج ديال لي زيكزيرسيس كاين هذا وكاين واحد اخر
واش بغيتو ديروه ولا تخليهم من بعد. انا ما عندي مشكل دابا، هذا الاول هو ساله لا ريونيو، هو كيعطيني السينيال انها غتسالي، نفتحوا واحد اخر نديرو التمرين الاخر مزيان. يلا واش دابا ايه غير تتسالي تتسالي، راه ملي غيتقطع عليكم هذيك الساعه غادي نعاود نفتحو من جديد. انا غير علمتكم اليوم. ايه دابا شويه، دابا شويه بقى بحال دوزنا، دابا دوزنا نص ساعه بقى، تولو ساعه اكثر اكثر خلينا اكثر من نص ساعه. هو راه غادي تقطع دابا، راه كيعطي الزوم غير 40 دقيقه. واخا نكملوا باش نساليو التمرين الاول. هادي قلنا غتعطينا زيرو، هادي عقلتوا على ديك اللوغ دو اكس على اكس اس ان اللي كانت مكتوبه بالاحمر. هادي زيرو، هنا واحد، وهادي بيس لانفيني، بيس لانفيني فوا 1 صافي بيس لانفيني بيس زيرو، دونك النتيجة هنا هي بيس لانفيني. صافي كار جيستيفيكاسيون، كار لا ليميت دو اكس كاري لورسكو اكس تون فيغ بيس لانفيني est égal à plus l'infini. Et la limite de ln de x sur x carré égale 0 en plus l'infini. Et la limite d'l1 plus 2 sur x en plus l'infini. On va dire que la limite est juste le log. C'est 1. Il y a 0. Ça marche?